ايوه اتفضل. الو، السلام عليكم. عليكم السلام. كيف حالك استاذ رامي؟ الحمد لله. سني ولا شيعي؟ انا شيعي. طب ارفع صوتك شويه. شنو؟ ارفع صوتك شويه. تسمعني زين؟ ايوه اتفضل يا حبيبي. البرنامج مفتوح؟ لا مقفول. كنا بنتكلم لا لا، النهارده. يعني اقصد حياك الله. كنا بنتكلم النهارده عن يعني اطرح اثبات. سؤالي لو انت تطرح سؤالك لو شنو؟ كنا بنتكلم عن اثبات امامه المهاجرين والانصار من القران الكريم بايه محكمه. فهل ممكن نجد ايه في القران الكريم تثبت امامه الائمه الاثني عشر؟ يعني تريد يعني آية كريمة نعم. من القرآن؟ لا مش سنة يا عم، بالله عليك يا عم، عايز انا تعبان قوي النهارده، ثالث يوم العيد وشكلي مكسر في الكحك والبسكويت وعايز انام. يعني ايه من القران؟ ايه منين؟ ما من القران يا حاج، الله يسعدك يا رب. بقول لك ايه من القران الكريم على امامه الائمه، تقول لي تريد ايه؟ قلت لك اه، قلت لي من القران. ما انا نجيب ايه منين؟ بس السنه ما فيهاش ايات، فنعم ايه من القران. اسمعني، اني فاهمك، لكن الان احنا انت قاعد تحكي ويا شيعي صح؟ نعم. بالنهاية يعني انت لازم تاخذ هذا المحمل يعني من كتبي، من اعتقاداتي الصحيحة، يعني من اعتقاداتي اللي انا اعرفها، مو مثلا يعني يعني الشيء اللي عندك اياه اللي هو المنهج السني تحكي عليه. انا كل شيء عندي مختلف، فاهمني؟ اه انت عندك ايه من القران؟ انت ما يصير تقول لي هيك، تدري ليش؟ لان انا اعتقادي بالقران شيء مختلف عن اللي انت تعرفه. انا نسيت، انت عندك القرآن محرف والقرآن صحيح مع المهدي، والقرآن اللي موجود فيه ظاهر وباطن، والباطن جوه الباطن، ولا يفسر القرآن الا الامام المعصوم. يعني دوخوكم كده لفة كبيرة كده، دوخوكم فيه. اي الشيعه اللي احنا نعرفها، يعني واللي يعني عارفيها او دارسيها، انه هي يعني ناخذ بس اللي عندنا اياه، ما ناخذ من غيرنا. بمعنى هسه انت قاعد تسالني سؤال، تريد السؤال من القران اثبت لي الامامه. انا هسه اعطيك ايه من القران، اقول لك اثبت لي عائشه شريفه من القران، راح تقدر تثبت لي؟ ما راح تقدر لا تثبت لي. اقدر. ليش؟ اقدر، لا لا لا، اقدر انا قابلت تحدي الله سبحانه وتعالى. اما تعال نفتح انا وانت سورة النور علشان ابين لك حاجة جميلة قوي واثبت لك شرف عائشة من القرآن. بس على فكرة بعديها هطلب منك تثبت لي شرف امك، مش نرجس، لا امك انت، لان الله اعلم هي عندها شرف ولا لا، لان كل اللي عنده شك في شرف عائشة ممكن تكون امه كانت بتعمل حاجات مش كويسة مع السباك. بص يا حبيبي، هنفتح دلوقتي الآية رقم 11 في سورة النور. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة. شغل حمير المشرشر ده بيدعس هو واللي جايبينه. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. دي آيات الإفك وتبرئ أم المؤمنين عائشة. في الصفحة اللي قدامها بيقول الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات. يعني الآية كانت بتتكلم على مين؟ على عائشة والنبي صلى الله عليه وسلم. وهنا بيقول الخبيثات والخبيثين. ما تقوليش ده ما هو نوح ولوط، لا ده في شرائع من قبلنا وفي شريعتنا، ولا تمسكوا بعصم الكوافر. فديت اول ادي اول حاجه اهو. والطيبات والطيبون للطيبات، ماشي، ده رقم واحد. رقم اتنين وازواج امهاتهم. فلو هي مش شريفه مش هتبقى ام للمؤمنين، لان ام المؤمنين لابد ان تكون شريفه، والله سبحانه وتعالى قال ذلك دون استثناء. وازواج امهاتهم. ثالث حاجه الله سبحانه وتعالى قال يا نساء النبي لستن كاحد من النساء. رابع حاجه قال امرهم بتبليغ القران والسنه واذكرن ما يتلى في بيوتكن من ايات الله والحكمه. خامس حاجه لو مش شريفه مش هيقول لها واقمنا الصلاه واتينا الزكاه واطعنا الله ورسوله ولا تبرجن تبرج الجاهليه الاولى، وبعدين قال لها فدي ايات تثبت عفه وطهاره عائشه. انا بقى دلوقتي انت قلت لي امي او ام اسمها عائشه، انا دلوقتي اتحداك تذكر لي اسم امك امام الملا وتثبت لنا انها شريفه. اتفضل، امك اسمها ايه؟ امك اسمها والله، وابوك اسمه كده، وابوك اسمه سبحان الله، كل دمها بارد كده واقفه، كل الناس اللي بتحاول تطعن في عرض النبي صلى الله عليه وسلم. انت مكسوف تقول اسم امك؟ انا اسم امي عائشه رضي الله عنها. انت بقى ممكن تثبت لنا شرف امك انت؟ بس دقيقه. لا لا مفيش دقيقه، خلاص يا عم بلاش اسم امك لدام ده زعلك. تفضل اثبت لي شرف امك. لا لا لا، ما ليه لا لا؟ انا عايز اثبت شرف امك. انت مش واثق؟ مش واثق ولا ايه؟ طب قول لابوك اسمه ايه يا عم، قول لابوك اسمه ايه. ما تسال الشيعة عشان لا انا ما بسالش الشيعة، بسالك انت، ده مساله شخصيه. انت سالت مساله شخصيه عن امي عائشه عرض نبي صلى الله عليه وسلم، واجبتك من القران كما انا طلبت. فانا مش هقول لك اثبت لي عفه امك من، لان ما فيش، مش هيبقى موجود اي حاجه في التراث عن امك. انا عايز بس اعرف
اسم امك ايه؟ قلت لي لا. اثبت لي ان امك شريفه. بلاش يا عم ما خلاص، اثبت لي ان امك شريفه بالادله، بالادله الواضحه. انت هسه رحت على امور شخصيه. لا مش امور شخصيه يا اخوه، يا دي امور شخصيه. لا يا اخي، يا شيعي يا شيعي يا موالي، انت رحت لام المؤمنين عائشه، وده امر شخصي عرضي، ومع ان انا دافعت عنه، واسال الله ان يوفقني الى يوم الممات ان اكون ممن يدافع عن عرض نبي محمد صلى الله عليه وسلم. انا بسالك، وانت ما تروح للنبي يوم القيامه كده اقف على الحوض قول له يا رسول الله انا اللي كنت بسال هي زوجتك شريفه؟ يا بهيمه يا بهيمه، انت وحمير المشرشر وكل الزنادقه اللي بيطعنوا في عرض النبي صلى الله عليه وسلم شويه ابناء متعه. هو انت لو امام مسجد زوجته فاجره عاهره فاسقه وانت بتصلي خلفه، خلص الامام الصلاه وقال السلام عليكم ورحمه الله، السلام عليكم ورحمه الله، ثم التفت فاحببت ان تسلم عليه فقلت له السلام عليك يا ايها الامام اللي زوجتك عاهره، هذا الامام طيب يا ايها المصلين لكن زوجته عاهره طيبه، هل هذا يحزنه ام يفرحه؟ بقول لك يا عم العيال دي شكلها كلها بسكليته زي الولا علاء المهدوي، قلت لكم لولا السنتان في سجن الفتيان ما كان علاء مجاري بسكليته. فدول العيال كلها شوف الولا بضرب له مثل بيضحك ازاي. العيال دي بقول لك كلها شويه عيال بسكليته داخلين مش عارفين الله اعلم، لا عارفين مين ابوهم، بلاقيهم هم صغيرين كما يقول عبد الحليم الغزي، اعوذ بالله يا اخوه والله العظيم. عبد الحليم الغزي الفيديو، بص الفيديو، عبد الحليم الغزي بيقول لك ايه عشان اعرفك بس العيال دي ايه اللي بيحصل فيها. والناس تعذرني، الناس تعذرني امثال هؤلاء الزنادقه اللي بيخشوا يطعنوا في عرض النبي صلى الله عليه وسلم. شوف دلوقتي ماذا يقول. وكلاء يصرفون الاموال، بعض الوكلاء يصرفون الاموال على فروخهم، عندهم فروخ ما نحن نعرفهم، يصرفون هذه الاموال على الغلمان الذين يلوطون فيه. سامعين يا شيعه؟ سامعين؟ مراجع كبار ووكلاء المراجع دول بياخدوا العيال اللي زي الواد اللي اتصل علينا دوما على شاكله، بيفعلوا فيهم كده. وده استاذ الحوزه العلميه من قبل، عبد الحليم الغزي صاحب قناه الكمر بيعترف المعممين، كل معمم عنده عيال من ديت بيفعل بهم فعل قوم لوط عياذا بالله، فعل الشذوذ هذا. شفتم الفعل هذا بيفعلوا فيهم عياذا بالله، ويدخل يقول لك اثبت لي ان امك شريفه. يا عم ده احنا المفروض نطلب منك انك تثبت لنا ان انت مش مسكليته زي علاء مجاري. اهو اسمع. يصرفون هذه الاموال على الغلمان الذين يلوطون فيه. صدقوني هناك قوادون يأخذون رواتب عالية أعلى من رواتب طلاب البحث الخارجي، قوادون عند أبناء المراجع، عند أصهار المراجع. صدقوني بعض الوكلاء يصرفون الأموال على فروخهم، عندهم فروخ. ما نحن وكلاء الأئمة ووكلاء المرجع له وكيل، والمرجع ده وكيل الإمام المعصوم، فالإمام المعصوم قبل أن يهرب قال للمرجع عليكم بالغلمان الحسان فإنهم يجعلونكم تتقربون مني. هم دول اللي بيخشوا زي حمير مش عارف زي هذا الزنديق البسكليتة علاء دوت. بص علاء بسكليتة بيقول لك ايه، لولا السنتان في سجن الفتيان ما كان علاء بسكليتة. بص بيقول لك ايه، بص علاء بسكليتة، بص اسمع ثواني. علي مميت، علي رب العالمين، علي العرش، علي اللوح، علي القلم، علي الملائكة، علي الجنة، علي حور العين. علي حور عين، علي حور الولد عشان بسكليتة مفكر كله بقى زيه فعايز يقول لك وعلي حور عين، لان هو ده نفسه علاء المهدوي ده كان نفسه وهو صغير ان حد ياخده يركبه المراجيح. فالمهم بقى فهو علاء بسكليتة الله ينتقم منه ومن ابوه يا رب ومن هذا الدين القذر، مفكر بقى ان الناس كلها هو نفسه وكده، لولا السنتين في سجن الفتيان ما كان علاء هذا بسكليتة ماشي. فهو الواد ده بقى مفكر فعايز يثبت هذا على سيدنا علي، فيقول لك علي هو الحور العين، علشان هو بيتعامل فيه عياذا بالله زي ما الشيعة اتصلوا وقالوا شوفوا السلاسل عندنا في ودول داخلين يقول لك اثبت لي ان عائشه شريفه. عائشه مين يا ابن استغفر الله العظيم، استغفر الله. كان معكم احد الفروخ للمعممين باعتراف المرجع او استاذ الحوزه عبد الحليم الغزي. أقل ما تفعله الآن بعد هذا الفيديو أن تضغط إعجاب وتشارك رابط الفيديو، ولا تنسى أن تشغل الإشعارات كي يصلك كل ما هو جديد.